مرحبا أصدقائي. إذا دائما في إطار الموديل ديال دغوا دي زافير غنكملو مع بعضياتنا. حنا دابا في البارتي ديال لي سوسيتي و دغوا دي سوسيتي اكسيتيرا. من بعد ما شفنا لي زيليمون مناش كتكون لا سوسيتي، لي زيليمون كونستيتيتيف دو لا سوسيتي، غنشوفو اليوم لا فورماسيون دو كونطرا دو لا سوسيتي، يعني العقد ديال الشراكة، داك العقد ديال الشركة. دونك الشركة ضروري خاص يكون عندي واحد العقد، واحد الكونطرا. دونك لا سوسيتي اي ان كونطرا. دونك الشركة هي عبارة عن عقد. دونك il doit obéir pour la validité de sa formation. دونك باش تكون هاد العقد، التكوين ديال هاد العقد ديال الشركة باش يكون يعني صالح، ما يكونش لاغي، يعني باش يكون صالح ما يكونش باطل. اش خاصو يخضع؟ خاصو يخضع لبعض الشروط. كاينين دي كونديسيون دو فون، يعني المضمون ديال هاد الكونطرا هادي. كاين دي كونديسيون دو فورم، يعني الشكليات. اذا قلنا خاص هاد الكونطرا باش يكون يعني صالح يكون كيخضع الشروط. كاين دي كونديسيون دو فون، يعني المضمون ديال هاد الكونطرا شنو خاص يكون فيها. دي كونديسيون دو فورم يعني الشكليات. اي لي كونديسيون دو بوبليسيتي، كاين شروط ديال الاشهار والاعلان. دونك لي كونديسيون دو فون يعني المضمون ديال الكونطرا. دونك سيل دو دروا كومان، يعني هنا غناخدو ديك المبادئ العامة ديال القانون المدني، ديال الدروا كومان، يعني ديال الدروا سيفيل. دونك اللي هما الكونسونطمون، يعني خاص يكون كونسونطمون نون فيسيي، يعني خاص يكون واحد التراضي، ما يكونش الغش اولا الغبن اولا الاكراه، لو دول، ياك. خاص يكون واحد التراضي، يعني حنا بإرادة ديالي ما نبزز ليا حتى شي واحد، ما كاينش واحد النصب عارف ماليا وما عليا غادي ندير كونطرا. خاص يكون لوبجي، يعني داك البرودوي اللي غنبيع اولا ديك الخدمه اللي غنقدم اولا ديك الحاجه اللي غادي ندير ما خاصهاش تكون شي حاجه ممنوعه. بحال مثلا غنبدا غندير شركه، غندير كونطرا باش نبدا نبيع المخدرات مثلا، اولا باش نبدا نروج لشي مخدر اللي ممنوع بالقانون. اذا هنا لا كاباسيتي، يعني هنا واش عندي القدره انني ندير هاد الكونطرا ولا لا. واش عندي قدرة، يعني مثلا القدرة الذهنية، القدرة الجسدية، اولا مثلا واش بالنسبة إلا كنت باغي ندير شركة دو بيرسون، واش عندي الصفة التجارية. الا ما كانش عندي صفة التاجر راه ما عنديش القدرة. يعني خاص تكون واحد لا كاباسيتي، واش عندي السن القانوني، واش عندي. داكوغ. وكاين لا كوز. لا كوز هو علاش غندير هاد الكونطرا. لا كوز ماشي هو لوبجي. لا كوز هو علاش غندير هاد الكونطرا. واش السبب هو انني، قلنا لا كوز هو السبب علاش غندير هاد الكونطرا. واش السبب هو انني بغيت نديرها باش نخدم عادي في واحد الاطار قانوني، او انني درت هاد الكونطرا هادي باش نخرق القانون. بحال مثلا درت واحد الكونطرا باش ندير واحد الفخود فيسكال، ندير واحد التملص ضريبي، تهرب ضريبي، غش ضريبي. هذه هي لا كوز. دونك avec quelques particularités. دونك كاينين دي كونديسيون اخرين اللي هما سبيسيفيك خاصين، بحال لا كاباسيتي و لوبجي. دونك لا كاباسيتي، ملي كنهضروا على لا كاباسيتي كنشوفوا واش عندنا واش هاد لا سوسيتي اللي غنديروا ليها الكونطرا ديالها واش سوسيتي دو بيرسون ولا سوسيتي دو كابيتال. سوسيتي دو بيرسون يعني شركة الاشخاص، يعني سوسيتي نون كوليكتيف، كومونديتي سامبل. دونك لي سوسيتي دو بيرسون اللي كيكونوا فيها غير لي بيرسون اكسيتيرا. احنا عارفين الفرق بيناتهم قرينا الفرق بيناتهم في الكونطات سوسيتي اس 4. دونك بالنسبه لك كان عندنا دي سوسيتي دو بيرسون، les associés doivent avoir la capacité d'exercer le commerce. دونك الا كانوا عندي دي سوسيتي دو بيرسون، هادوك الشركاء خاصهم يكون عندهم صفة التاجر، خاص يكون عندهم لا كاليتي دو كوميرسون، يعني صفة تاجر. يعني الا ما كانش عندهم صفة تاجر ما يقدروش يديروا الكونطرا. بالنسبه للسوسيتي دو كابيتو خاص تكون عندي لا كاباسيتي كوميرسيال ني با اكزيجي. يعني الا كانوا دي سوسيتي دو كابيتو بحال مثلا سوسيتي انونيم، دونك سوسيتي انونيم ما محتاجش تكون عندي الكاليتي دو كوميرسون باش نكون اسوسي فيها، باش نكون اكسيونير فيها. دونك واخا ما تكونش عندي لا كاليتي دو كوميرسون تنكون اكسيونير في سوسيتي دو كابيتو. بالنسبه للوبجي، قلنا لوبجي خصو يكون ليغال، à l'ordre public et aux bonnes mœurs.
يعني هاد لوبجي، يعني ديك الحاجه البرودوي ولا السيرفيس اللي غنديروا عليه هاد الشركه هادي، خصو يكون قانوني، يعني ما يكونش مخالف للقانون، كيحترم الاخلاقيات والثقافه ديال ديك البلاصه، يعني ماشي شي حاجه مثلا اللي عيب حشومه عندنا حنايا، واحد الحاجه اللي كتخالف الاخلاقيات العامه او اللي كتخالف القانون والاعراف في هذاك البلاد، كيكون اجماع بان ديك الحاجه خايبه ما مزياناش. La société entre musulmans qui a pour objet des choses prohibées par l'islam est nulle de plein droit. دونك الا كانت واحد الشركه، واحد السوسيتي ما بين الشركاء كلهم مسلمين، يعني كلهم مسلمين، وهذيك الشركه كان لوبجي ديالها شي حاجه برويبي باغ الاسلام، شي حاجه محرمه من طرف الاسلام، اذا هذيك الشركه هي باطله لاغيه، يعني ماشي فاليد. بحال مثلا 4 ولا 5 الناس هما مسلمين، غادي يديروا الشركه باش يبيعوا الحلوف ولا اللحم الحلوف، اذا اللحم الحلوف هو حرام من طرف الاسلام، اذا هذيك السوسيتي كتعتبر نول. داكوغ، دونك هادو لي كونديسيون دو فون. دابا لي كونديسيون دو فورم. كونديسيون دو فورم، كاين عندي لي سوسيتي سيفيل و لي سوسيتي كوميرسيال. دونك لي سوسيتي سيفيل، الشركه المدنيه، donc peuvent constituer sans qu'il soit nécessaire d'établir un écrit. Donc les sociétés civiles ممكن انهم يتأسسوا، يتخلقوا بدون ما نحتاجوا لواحد الكتبه. دونك واحد الناس عندهم واحد لا فولونتي، واحد الاراده، باش انهم يتشاركوا بعضياتهم في واحد البروجي في اطار سوسيتي في اطار دغوا سيفيل. دونك تيتشاركوا، كيخدموا، كيقسموا الارباح بيناتهم، دونك ما كنحتاجوش الكتبه. Société commerciale, donc la société commerciale, leur constitution doit être consacrée par la rédaction d'un écrit prenant le nom de statut. Donc société commerciale باش انها تأسس ضروري خاص يكون عندنا واحد الكتابه، خاصنا نكتبوا هذا الكونطرا، وهذيك الكتبه هذيك تتسمى ستاتيو. دونك هذيك الكتبه اللي كنديروها باش كنأسسوا، اللي كنحروها باش نأسسوا الشركه التجاريه، كيتسمى ستاتيو. هذاك ستاتيو فيه بزاف ديال المعلومات. دونك لو ستاتيو دوف مونسيوني اش خص يكون فيه: forme de la société, sa dénomination, son objet, son siège social, sa durée. يعني هذاك الستاتيو كيكون فيه الصيغه القانونيه ديال الشركه، السميه ديالها، الاسم التجاري، البرودوي ولا الخدمه اللي غتقدم، فين كاين العنوان ديال الفرع الرئيسي، شحال غادا تبقى هاد الشركه، لو مونطون دو كابيتال اي سا ريبارتيسيون اونتر لي اسوسيي. يعني ستاتيو ايضا كيكون فيه القيمه ديال راس المال والتوزيع وكيفاش كيتوزع على الشركاء، وكيكون فيه لي ريغل دو فونكسيونمون دو لا سوسيتي، يعني تنكتبوا فيه القواعد والقوانين والقواعد كيفاش الشركه غادا تشتغل بشكل طبيعي. دونك هذا بالنسبه لي كونديسيون دو فورم بالنسبه لي سوسيتي كوميرسيال. كاين عندي دي كونديسيون دو بوبليسيتي، يعني الاشهار والاعلان. دونك نو كونسيرن كو لي سوسيتي كوميرسيال. دونك البوبليسيتي، ملي كنقولوا لي كونديسيون دو بوبليسيتي، هنا تندويو غير على لي سوسيتي كوميرسيال، ما تندويوش على لي سوسيتي سيفيل. Donc consiste dans l'accomplissement de 3 formalités. Donc خاص يكون عندي 3 ديال الشكليات. الحاجه الاولى لو ديبو او سكرتاريا غريف دو تريبونال دين كوبي دو ستاتيو. دونك كنمشي لكتابه الضبط ديال المحكمه وكنعطي واحد النسخه ديال من هذوك لي ستاتيو المكتوبين، كنحطهم في كتابه الضبط في المحكمه اللي تابع ليها الشركه ديالي. لا بوبليكاسيون دان اكستري دي ستاتيو دون ان جورنال انونس ليغال او بولتان او بولتان اوفيسيال. يعني كندير الاعلان والنشر ديال واحد المستخرج من هذوك لي ستاتيو في واحد الجريده، في الجريده الرسميه، اولا في واحد الجريده اللي كدير اعلانات رسميه. والحاجه الثالثه هو انني كندير لي ماتريكولاسيون او ريجستر دو كوميرس، يعني كنسجل هاد الشركه التجاريه في السجل التجاري. دونك السجل التجاري كندخل فيه كاع المعلومات ديال الشركه ولي زاسوسي اكسيتيرا. دونك كما شفنا وقرينا السجل التجاري. دونك فوالا هذا هو الكونطرا دو سوسيتي اللي شفنا اليوم، لا فورماسيون دو كونطرا دو لا سوسيتي. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا لا فيديو.
بالتوفيق وإلى اللقاء.